خلنا نعوف الاسئلة وخلينا نسولف شوية ويا اخوي علي. احكي لي علي حبيبي. اني هواياتي الرياضة عادة، يعني السباحة، جيمناستيك، طائره، قدم، جولشي. واضح. جولشي اصد يعني ثلاثة، والله اصد ثلاثة بالجزاءات.